أنا بالشوب بس بيجي على بالي سلطة، صدقوني إذا خيروني باكل سلطة كل يوم، وخصوصا هاي السلطة، هاي السلطة إدمان. فيلا قومي وانقعي كوباية برغل مع كوباية مي سخنة، بصل مع المربى البابريكا والبندورة وديريهن فوقن، ادعكيهن شوي مع بعض. سخنة. أنا لقيت عندي خس، كمان لقيت عندي رح أبرش كمان عليها جزر، وبالآخر حنزل عليها شرائح من الحامض والبقدون. هيك بالبراد. إسا بس منملح، حط سماق ودبس رمان، منكتر. إسا mix mix mix. شوفوا شوفوا، يا سلام، بسم الله.